الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى During the inspiring story of an excellence reciting the Holy Quran. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى والضحى والليل إذا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك
بتلاوتك العجيبة يا شيخ عيد شعبان. اليوم لنا عيد ما شاء الله. اللهم زين قلوبنا بتلاوة الشيخ. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى أحسنت. ولسوف يعطيك ربك فترضى جميل ما شاء الله. لا جميل
نور قلوبنا بنور القرآن. مرحبا شيخ عيدي شعبان، تلاواتك جميل جدا ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما